بسم الله الرحمن الرحيم. يا واحد يا أحد يا صمد، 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 يا فتاح يا نفاح يا مرتاح، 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 يا تواب يا أواب يا وهاب. لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله الجليل الجبار. أعوذ بمغفرة الله، أعوذ برحمة الله، أعوذ بمغفرة الله، أعوذ برحمة الله، أعوذ بمغفرة الله، أعوذ برحمة الله، أعوذ بمغفرة الله، أعوذ برحمة الله. لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله الواحد القهار. سبحان ذي العز والجبروت، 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 سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي الملك والملكوت. أعوذ بعزة الله، أعوذ بقدرة الله، أعوذ بسلطان الله، أعوذ بكرم الله، أعوذ بسلطان الله، أعوذ بكرم الله. لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله الواحد القهار. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله العظيم الحليم، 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 لا إله إلا الله رب العرش الكريم. سبحان القائم الدائم، سبحان القائم الدائم، سبحان القائم الدائم، سبحان القائم الدائم، سبحان القائم الدائم. سبحان الله الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم،
سبحان الله الحي القيوم لا إله إلا هو الملك القدوس لا إله إلا هو الملك القدوس حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله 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 يا دائم المعروف يا قديم الإحسان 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 والله الخالق البارئ المصور والله الخالق البارئ المصور والله الخالق البارئ المصور يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا حي لا إله إلا أنت يا حي لا إله إلا أنت يا ودود يا محمود يا معبود يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا رازق البشر يا مقدر كل قدر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا رازق الطفل الصغير يا راحم الشيخ الكبير يا راحم الشيخ الكبير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا مغني البائس الفقير يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات لا إله إلا الله والله أكبر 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 لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن لا إله إلا الله سبحان الغني الرحمن أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين
وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. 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 رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. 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 ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. لا إله إلا هو إليه المصير. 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 ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. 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 إن في خلق السماوات والأرض لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. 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 يا عزيز يا جبار يا متكبر يا عزيز يا جبار يا متكبر. يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل. يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل. يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله الواحد القهار. إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. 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 لا إله إلا الله رب العرش الكريم. سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم سبحان القائم الدائم. سبحان الله الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم. سبحان الله الحي القيوم. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس. هو الله الخالق البارئ المصور. هو الله الخالق البارئ المصور. هو الله الخالق البارئ المصور. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يا حي يا قيوم يا دائم يا رحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب.
إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم. لا إله إلا الله سبحان القاضي الحاجات. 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 سبحان الله الحمد لله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماء. أصبحت أثني عليك حمدا وأشهد أن لا إله إلا الله. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. قل هو الله أحد الله الصمد. قل هو الله أحد الله الصمد. قل هو الله أحد الله الصمد. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله العزيز الغفار. لا إله إلا الله الواحد القهار. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس. لا إله إلا هو الملك القدوس. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله العلي العظيم. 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 ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله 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 إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه سبحان الله الحمد لله الله أكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير إنك ذو الطول العظيم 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم لا إله إلا الله سبحان رب العرش العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم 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 رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه يا ملك يا قدوس يا سلام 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 سبحان الله رب العرش العظيم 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 يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم سبحان الله العظيم وبحمده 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 أعوذ بعزة الله أعوذ بقدرة الله ربنا لغفور شكور ربنا لغفور شكور
ربنا لغفور شكور ربنا لغفور شكور ربنا لغفور شكور ربنا لغفور شكور سبحان الرؤوف الرحيم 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 لا إله إلا الله الواحد القهار ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إنك رؤوف رحيم سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الملك والملكوت لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت سبحان ذي العز والجبروت أعوذ برحمة الله أعوذ بسلطان الله إنك أنت العزيز الحكيم إنك أنت العزيز الحكيم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار الله الله ربي لا أشرك به شيئا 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 لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله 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 لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال
الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال. لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود، سبحان الله والحمد لله، سبحان الله والحمد لله، سبحان الله والحمد لله، سبحان الله والحمد لله، سبحان الله والحمد لله. لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود، لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود. بسم الله الله أكبر، بسم الله الله أكبر، بسم الله الله أكبر. لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله رب العرش العظيم، سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ. لا بأس طهور إن شاء الله، لا بأس طهور إن شاء الله. لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم، لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم، لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم. لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا هو الملك القدوس، لا إله إلا هو الملك القدوس، لا إله إلا هو الملك القدوس. ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله العلي العظيم. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. إنك ذو الطول العظيم. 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة.